الكوثر. فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. طيب أنسة، شو يعني الكوثر؟ كوثر يعني نهر فيه حليب وعسل. وين هذا النهر؟ عند بالجنة. طيب لمين هو؟ سيدنا محمد. طيب شو يعني فصل لربك وانحر؟ شو يعني وانحر؟ وانحر يعني يذبحوا بقرات وطعمية للناس الفقراء. طيب كملي. شو؟ اقري لنا كمان أنسة. إيه. قرآن. ألف لام ميم. ألف يعني في صندوق فيه ألف، ألف صندوق فيه ألف. من عقلك. ألف لام ألف لام ميم. إيه اللام. لام، شو هذا اللام؟ أنت هلا عم فسرتي الألف شو واللام. هذا اللام؟ ألف لام ميم. ألف لام لام يعني ليش اللام؟ هلا بقى ألف لام ميم هي اتركيها. شو يعني ذلك الكتاب؟ أي هو الكتاب؟ كتاب يعني كتاب قرآن. أيوة. شو يعني لا ريب فيه؟ ريب فيه يعني الله ما بيحبه، ما بيحب منه. لا يعني لا شك فيه، يعني ما في أحسن غلط. كتاب، هو أحسن كتاب، ما في ولا غلط. ما في أكتب فيه ولا غلط. ولا غلط. ذلك الكتاب، وكملي قراية. ذلك الكتاب يعني لا ريب فيه. لك إيه؟ ما بصير تعصبي الآنسة. يلا هدى. بعدين معي. ما عم لك شيء، عم لك الآنسة ما بعدين بتعصب. معي. هلا ما بصير يحكوا قدامي. ما بصير، أنا ما عم بحكي، أنت اللي عم تعصبي. يلا ذلك الكتاب لا ريب فيه. ما بصير يحكي، كلنا ساكتين قدام، ما بتعرفي زمان تبعنا كلنا ساكتين ما بيحكوا شيء. طب يلا هلا كملي، يلا نصور. ألف لام ميم. ألف يعني في صندوق ألف، ألف لام. لا ما بصير، ما بصير، هذا الحكي مو صحيح. ما بصير، صرت اللي صح. ما بصير تفسري القرآن من عقلك، أنا عم بعلمك بتقولي لي عم علمك إياه فقط. ألف لام ميم هي أحرف من القرآن فقط. هي قراءتك، هي قراءتك الصلاة كمان رح تدرسي عندي خلص. ما حأدرس عندك، وين بدي أروح لكن أنا؟ روح على أوضة القعدة بس فقط. مين بدك تدرسي إذا رحت أنا؟ ريم وماسي بس. ماشي يلا. فقط.